السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده اخر يوم العيد، فقلنا بقى النهارده كده هنخرج، بس عشان خاطر نخرج بيبقى لازم في مقابل. قالك عشان اخرجكم يبقى لازم تعملوا لي محشي، على اساس يعني احنا طول شهر رمضان ما كناش بناكل محشي. ده اللي متابعيني كنت على طول بعمل محشي. بس يلا مش اشكال، على اساس احنا هنتعقد، احنا مش هنتعقد. هنا انا كنت جايبه الخضره ديت قبل العيد بتلات اربع ايام. عشان خضرين عندي هنا بيقفلوا بيسافروا بلدهم، فانا عشان خاطر تعمل الحركه دي للخضره تفضل معاكي 10 ايام مثلا زي الفل، ما يحصلهاش اي حاجه خالص. بجيب كده بحط كده الشوكه كده في وسط الخضره، يعني انت مثلا بتجمعي كزبره شبت بقدونس، فانت عارفه ده ايه وده ايه وده ايه. بحط ما بينهم كده شوكه او معلقه، وبعد كده اقوم لفه العروش بتاعتها بورق فويل، بقيه الخضره برول ستريتش. دي عايزه اقول لك بتفضل اكتر من 10 ايام زي الفل. بص تطلعيها خضره زي ما هي. طبعا بجيب لكم كده مقتطفات كده من الفيديو، عشان النهارده يومنا طويل، وهنجيب بقى كده واحنا خارجين كده كلنا مع بعضينا. فمش عايزه الفيديو يبقى طويل يعني. فانا عملت المحشي 100 مره في قلب القناه، فمش شرط يعني بقى ان انا كل شويه اقول واعيد وازيد فيه. هنا كنت انا عملت هنا كانت تسبيكه، وطلعت كده ديك كده ايه عبال ما يفك. فكنت انا بقى لفيت هنا المحشي، فقلت بقى خلاص عبال ما يفك عشان اخد شوربته واعمل بيها المحشي يعني. خدت هنا برضو كده دورة غسيل كده على الماشي، عشان خاطر ايه انا طالما يعني ايه خارجه وكده، ما بحبش حابه اسيب اي حاجه يعني في قلب البيت، والله. وحتى كمان لو مش خارجه، لما تعملي حاجه كده ايدك فيها اول باول مش بتحسي يعني بتعب الحاجه يعني بصراحه. طبعا هنا بقى ايه مشكلتنا برضو كلنا لما بنيجي نقول عايزين نخرج، بيخترعوا لك اي حجه بقى. فاللي هو انت بقى يعني انت النهارده عندك غسيل وعندك محشي، فهتبقي انت اكيد ده هلكانه يعني، مش هتبقي قادره انت تخرجي بقى مع العيال ولا كده. بس بصراحه العيال ملزم ان هم يعني مثلا كمان في العيد هنقول لهم لا. بس هو طبعا الرجاله ما بيجراش طقطان مع خروجه العيال. بس احنا مين والله لما تقول ايه عارف هتقولي اعملي اعملي عزومه النهارده هتخرجني برضه. فاللي هو انا بقى النهارده كده عايزه اخلص بقدر الامكان بدري، عشان خاطر ما يبقاش في اي حاجه ولا ان الوقت اتاخر ولا اي حاجه خالص. فاللي هو انا ايه بحاول اسرع ايدي على قد ما اقدر يعني في عمايل الحاجه، عشان نلحق نخرج يعني وكده. انا ساعتها بقى المحشي كان بيتسوى كده على النار، فقلت اخلص بقى كده نشير واخش بقى ايه افرش ملايات السراير، عشان خاطر ما كنتش حاطه لها ملايات، كنت لميت الملايات بتاعه السراير كلها. فهنا بقى كنت فرشت الملاية الجديدة دي برضو. بس مش هسيبها بقى على كده، نحش البطانية عشان خاطر اغسلها. وحطيت المفرش ده. عارفين المفرش ده بنات بتاع دخلتي؟ المفرش ده بقاله 19 سنة. بص شكله عامل ازاي، لسه زي ما هو. ده بقى ما بحطوش على طول يعني، انا بحطه بس كده في الاعياد والمناسبات، يعني مش هيناه على طول ان انا